بس عندي شروط. اشرطي. ما تطلع من البيت الا وياي. اني اصلا امي تخاف علي لان انا الوحيد وما اقدر اطلع الا ويا امي، عادي ان نطلع انا وياه. تليفوناتك وباسورداتك كلها يمي. اكثر شيء اكرهه بالدنيا التليفونات، انا حتى التليفون ما استخدم. ما تطلع ويا اصدقائك الا اني طالعه ويا صديقاتي او مثلا مسافرة، اسمح لك تطلع مرة واحدة بالشهر. كل ما اتصل عليك تفتح كاميرا. اخر مرة طلعت بيها ويا اصدقائي حصروني، هنا انا قمت ابكي، خابرت امي قالت لي ممنوع تطلع ويا ذولا بعد. اقعد الصبح القى الريوق جاهز. جاهز اكيد، تلبسين نعال تطلعين على الريوق. الظهر يعني تكون انت من الليل قايل لي شنو عجبك اسوي لك باكر غدا. انا اصلا امي تقول انا ما احب اكل البر، اكثر شيء احب اكل من ايدك. انت تعرف تغسل زوالي؟ عليش؟ يا صديقاتي عندهم جهال فدائما يجون يمي. صديقاتي الجايات عليك راح يشخن على الزوليه. مو خلنا.